عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette des Fêtes. راني معكم اليوم باش نديرو دي كورني دي سالي sous forme de cornet. هاد لي كورني راح نديرهم بلا هاد لو مول. كاين بزاف اللي ما عندهمش هاد المول، يعني نقدروا on peut les réaliser بدي سالي. on peut réaliser هاد لي سالي بلا هاد المول. يعني دوك تشوفوا لا فاصون اللي راح نخدموا بها. نبداو بروميير نوجدوا لا بات. هاد لا بات ما حاش تخمر، يعني une pâte très facile توجد بالخف. واش عندي هنا؟ عندي 250 غرام دو فارين، يعني راح نديرو اون كونتيتي صغيره. راح ندير لها شويه تاع الملح، وراح ندير لها اون كويير تاع زبده، يعني مغرف كبيره تاع زبده، اون كويير صوب تاع زبده. وراح ندير لها ثاني مغرف تاع مايزينا. هذا واش فيها لا بات ديالي، مغرف ديالي تاع لا مايزينا. وراح ندخل الزبده ديالي في لا بات، يعني لو بور يكون ماشي مفريجيدر. تبداو شويه على لافونس باش يجيكم سهل في الخدمه. راح ندخل شويه الزبده ديالي وراح نطم بالماء بارد. هاي لاباط ديالي هنا ابخي ما طميتها كيما راكم تشوفوا راهي شاده روحها، يعني ما خليهاش جاريه. راح نديرها هنا في الماليمونتير ونخليها تريح يا ربي ان كاردور باش نقدر نخدمها فاسيلمون. هاي لاباط ديالي ابخي 15 مينوت راهي ريحت. نجي نحلها ونقسمها اون بول، يعني انا راح ندير 5 هكذا بول. وشنو ومن بعد تقعد لي شويه لا شوت. دوك تشوفوا كيفاش راح نخدم. ندير شويه فارينه في البلان دو طرافاي ديالي، فوالا. ونحل لاباط ديالي فوالا بالعقل هكذا نحلها فوالا. يعني بلوس لاباط تريح بلوس تجينا سهله في الخدمه. اذا شفتها يعني ما تتحليش بزاف. راح نحط هديه ونحل واحده اخرى. فوالا انا راني حليتها. نحط فوالا شفتها بلي ما تحلتش بيان، حبست. راح نحكم اون اوتر بول ونحلهم كامل او فور ا ميزور. هنا كيما راكم تشوفوا راني حليت لاباط ديالي. باش نحكم نحلها رقيقه، يعني لو ماكسيموم. نحكم اون بورت بياس هكذا ونقطع به باش تجيني يعني مدوره بيان. ما عندكش اون بورت بياس كيما هدايا تقدري تحكمي اسيات تحطيها وتقطعي بالموس. فوالا هكذا. وراح نطيبها في المقله. هنا راني حطيتها طيب فوق المقله، يعني نحطها ابين 30 سكوند غير نشوف بلي شدت روحها. نقلبها ما نخليهاش طيب فريمون كيما راكم تشوفوا، ونزيد نعاود نقلبها ونطيبها من لوطر كوتي، يعني ابين 30 سكوند دو شاك كوتي. هنا كيما راكم تشوفوا الخبز ديالي راني كملته. شوفوا راهو طري، لازم يقعد لنا هكذا طري باش نقدر نلويه كيما نحب. واش عندي هنا عندي شويه فارينه حرحرتها بشويه تاع الماء. راح نبدا نفورمي في لي كورني ديالي. راح نقصدهم نقطعهم هكذا بالمقص. راح نقطعهم هكذا اون دو فوالا. ومن بعد نزيد نطوي هكذا وراح نقطعهم اون تو، يعني راح نقطعهم اون 4 فوالا دي تريانغل فوالا. وراح نبدا نفورمي في
في لي كورني ديالي راح ندورهم هكذا هامليك هكذا، نرولي لو كورني ديالي. وهنا هاد لا بارتي اللي راكم تشوفوا فيها باش نشدها راح ندير صباعي هكذا شويه تاع لو ميلونج هذاك تاع لا فارين وتاع الماء، نديرو هكذا باش نلصق بهم لي كورني ديالي. نمسح يدي هنا ونعاود نجيبهم هكذا ونعبز عليه باش الكورني ديالي يشد روحو. نحطو باش ينشف شويه هكذا، ونحطوه شنو يعني نحطوه على الكوتي هدايا تاع وين راني غلقيتو هكذا، ونخليه يشد روحو. نزيد ندير ان دوزيام كورني معاكم نروليه هكذا، يعني نروليه بلوزيور، ماشي قال نحلو هكذا ديريكت ولا سيو روليوه اون دو فوا هكذايا. وهاد لا بارتي الطرفانيه راح نشمخها بالفارينه فوالا، ونجي نغلق هكذا هامليك لي كورني ديالي. نكمل لا كونتيتي ونشوفوا ابري واش راح نديرو لهم، مي او ميم طون نخلوهم ينشفوا هنايا هكذا كيما راكم تشوفوا سوغ لو كوتي، نخلوهم ينشفوا شويه. نجوزو لا سويت دوكا ابري ما كان هاد لي كورني ديالي راهم نشفوا هنايا وشدوا روحهم، راح نديرهم في لا شابلور، نجوزهم قبل هكذايا في لي زو فوالا، نقطرهم نحيلهم هذاك لي زو يبدا يدخل لداخل، وراح نديرهم هنايا لا شابلور فوالا باش راح نقليهم من بعد. نكمل لا كونتيتي هاديه تاعي اللي عندي هكذا كيما راكم تشوفوا فيهم فوالا، جوزتهم في لي زو ومن بعد في لا شابلور. نكمل هاد لا كونتيتي اللي عندي ونتلاقاو بربي ان شاء الله من بعد. هنا راني سخنت الزيت ديالي يعني سخنها بيان، ونحط لي كورني ديالي باش نقليهم، توجور نحطوهم بالكوتي اللي راني يعني ملصقاتو باش يشد لي مليح ويلزم. الزيت بيان سور تكون سخونه هكذايا باش ما ينحلوليش فوالا. انا راح نقليهم من هذه الجهه ونزيد نقلبهم نقليهم من الجهه الاخرى كما تشوفوا، ما يشدوش الوقت باسكو الزيت راهي سخونه. نكمل لا كونتيتي ونعاود نوليكم ان شاء الله. فوق لا فاس تاع لي كورني ديالي واش غندير لهنا كيما راكم تشوفوا، عندي شويه بصل راني نقليه فيه شويه زيت وراح نزيد له شويه تاع البولي فوالا. راه تقلى هنايا البصل ديالي، راح نزيد له شويه تاع البولي. انا البولي كان قاعد لي يعني من البارح، كان طايب قاعد لي من البارح، هاني زدت فتتو وزدتو البصل ديالي. اللي ما عندوش يقدر يدير بولي هاشي يعني فيوند هاشي ولا اسكالوب دو بولي ولا اسكالوب دو دام يديرهم ويطيبها يعني هكذا مع البصل. عندي هنا شويه نوع د مسكات، عندي شويه تاع فلفل كحل وشويه تاع قزبر مرحي كورياندر مودي. راح نخلطهم هكذا كامل فوالا. ما درتش الملح هنا باسكو يعني لو بولي ديالي طايب بالملح فوالا. نزيد شويه تاع كريم فريش مع الاخر نخليها باش يجيني طري فوالا. راهو واجد سي بون يغلي ابان وراهو واجد. هاد لي كورني ديالي من ابخي ما قليتهم راني حطيتهم في الكسكاس يقطروا. ما نحكي لكمش يعني راهم يقرمشوا باش راكم تشوفوا، وجاو بنان ما نقولش خير. هاي لا فارس ديالي ابخي ما طابت درت لها شويه فروماج، ربيت لها شويه فروماج من فوق، وعندي هنا شويه
فرomاج يعني باش نزين بهم لي كورني ديالي. نحلهم هكذا ونعمرهم بلا فارس ديالي. فوالا نعمرهم وراح ندير لهم هكذا شوف فرomاج. شوفوا شحال شاب والله غير جاو هايلين يعني فريمون لازم تسيوها هاد لا روسيت. وراح نحطهم هنا في لو بلا. فوالا هنا تلقاوها تنفخت يعني في القليان باسكو هذاك الخبز كمل طاب ما كانش طايب مليح. فوالا نعمرهم هكذا بيان وندير شويه فرomاج. درت بيان لا فارس نزيد شويه فارس هكذا وندير شويه فرomاج باش يلصق من الفوق. راح نكملهم ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. فوالا هاملك لي كورني ديالي ابري ما عمرتهم ودرت لهم الفرomاج كيما راكم تشوفوا فيهم. يعني حبيت نقول لكم حاجه اذا ما سيتوهمش يعني كلي ما سيتو حتى من وحده من لي روسيت ديالي بزاف بنان. جو سوي با لو جور يعني اللي نقول سيو الحاجه وجوست باش تسيوها. جو سوي سور باللي اذا سيتوهم راح يعجبوكم بزاف باسكو فريمون يعني بنان بزاف. تقدروا نسيت باش ما قلت لكمش من قبل تقدروا ديروهم هكذاك بلا شابلور وديروهم في الكونجيلاتور تكونجليوهم يعني يشدوا لكم 15 جور جوسكا 21 جور. خليهم هكذاك ومن بعد كي تحبوا تقلوهم ولا طيبوهم توجدوهم تجبدوهم من الكونجيلاتور ديروهم ديريكتومون في الزيت يطيبوا هكذا باسكو تنقص عليكم الخدمه. فوالا سيتي لا روسيت ديالنا تاع اليوم دي كورني او بولي سون لو مول هذاك. ان شاء الله تسيوهم وان شاء الله يعجبوكم. يا بيانتو ان شاء الله pour une autre recette. يعطيكم الصحه.